وفاء الفلالي، أستاذة العلوم السياسية بكلية العلوم القانونية والاقتصادي والاجتماعي السويسي بالرباط. سعيدة اليوم لتقديم مؤلفي تاريخ الفكر السياسي من 570 قبل الميلاد إلى 2021 رفقة ثلة من زميلات والزملاء. الكتاب يتناول 8 فصول. الفصل الأول يتعلق بالفكر السياسي الصيني القديم والمعاصر، بدءا من الكونفوشيوسية القديمة إلى الطاوية والنفعية، وأيضا الكونفوشيوسية الجديدة والماوية والاشتراكية التحديثية. والفصل الثاني يتناول الفكر السياسي الهندي القديم والمعاصر من غاندي إلى جواهر لال نهرو وأمارتيا سين. هناك تناول أيضا للفكر السياسي اليوناني والروماني والمسيحي والإسلامي الوسيط، ثم الفكر السياسي الحديث والفكر السياسي المعاصر الذي تناولنا فيه نماذج من مفكرين ليبراليين واشتراكيين كأمثال هيجل، ماركس، يورغن هابرماس، دوجين ورولز. الخلاصة التي توصلت إليها بعد دراسة استمرت لمدة 7 سنوات خلال تدريس مادة تاريخ الفكر السياسي بالجامعة، انطلاقا من قراءات متعددة، هي أن الأساس لتنمية وتقدم الدولة بإجماع العديد من المفكرين سواء الصينيين أو يعني الشرقيين أو الغربيين تبدأ مع التعليم من خلال تربية وتكوين الفرد المستنير، وتستمر من خلال إدارة يتم الولوج فيها إلى المناصب استنادا للكفاءة. والخلاصة الثالثة على المستوى السياسي هي أنه ليس هناك حكم نموذجي أو نظام سياسي نموذجي، سواء كان الحكم لفرد أو أقلية نخبة أو أكثرية ديمقراطية، فإن الأهم أن يكون هناك تواصل بين الفرد الحاكم المستنير سواء كان ملكا أو جمهوريا منتخبا، والنخبة سواء كانت أرستقراطية أو بيروقراطية أو انتليجنسيا، وأيضا التواصل مع الأكثرية التي هي قابلة للتغيير مع كل انتخابات. هذا هو الأساس لتنمية الدولة والمجتمع. شكرا لكم. لطيفة سبأ، رئيسة فرع الرباط لرابطة كاتبة المغرب، عضو المكتب التنفيذي لرابطة كاتبة المغرب وأفريقيا، رئيسة مصلحة الإنتاج العربي بالشركة الوطنية للإذاعة والتلفزة، وصحفية ممارسة وإعلامية. اليوم كنحضر هذا النشاط حول القراءة في كتاب تاريخ الفكر السياسي من 570 قبل الميلاد إلى 2021. هذا النشاط الفكري والسياسي بطبيعة الحال في إطار مركز البحث والسياسة بكلية الحقوق بجامعة محمد الخامس الرباط. نحن في إطار رابطة كاتبة المغرب نسعى دائما إلى ربط مجموعة من العلاقات الثقافية، وانفتحنا بطبيعة الحال كنساء جمعويات في إطار الفكر والسياسة وكذلك الكتابة والإبداع. انفتحنا على المحيط من خلال تواجدنا في مجموعة من المدن أو الفروع. فباعتباري رئيسة فرع الرباط دائما أسعى إلى الانفتاح على المحيط الثقافي
والفكري من خلال مشاركات أو شراكات مع مجموعة من الفعاليات في هذا المجال. ومن ضمن هذه الفعاليات جامعة محمد الخامس في من خلال كلية الحقوق والمشاركة في في قراءة في هذا الكتاب الذي بالفعل هو من الإصدارات للدكتورة وفاء الفلالي، اللي يعني حاول أنه يقربنا كقراء على الفكر الإسلامي انطلاقا من يعني الفكر القديم الصيني إلى حدود الفكر المعاصر، مرورا بطبيعة الحال بالفكر الوسيط حاليا اللي هو سنة 2021. ففي هذا الإطار يعني رابطة كاتبة المغرب دائما تسعى إلى هذا النوع من الشراكات الثقافية. ما تنساوش تزورونا على الصفحة الرسمية وتضغطوا على سبسكرايب باش توصلوا كل جديد.